دخلك ما عاد خبرتني شو عاد صار امبارح مع نصورة؟ نصورة؟ ما قشط على الموتو يا حرام، اخذوه على المستشفى، عملوا له صورة، طلعت اجره مكسورة. شو؟ مكسورة؟ مكسورة؟ معصورة عصر. يا حرام يا زلمة، هيدا سوري، منين جاب ليتحكم؟ لك لا مش سوري، هيدا مصري، مصري من المنصورة. اه والله؟ ايه انا هيك قصدي انه الحالة مش ميسورة. إيه؟ خيي ما الشعب كله على الارض يا حكم، حتى اللي عنده قصورة. شو بتقلي؟ دخلك؟ شو؟ شو بهن هودا؟ شو مساطيل؟ شو بهن؟ شو بعرفني؟ معقول معهم كهرباء بالراس على الشمس عم انا بقول معهم بالصورة. يه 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 يا حرام. كيفك عمو، منيحة؟ معقولة؟